بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة نتكلم الحلقة الثانية عن سيكولوجية الإعلام الأسود. اليوم سوف أتحدث عن إعلام الشواذ. معظم برامجنا الإعلامية اليومية التي تأتي بالشواذ، من يريد أن يقدم حلقة نارية أو يعمل شهرة يأتي بشيء شاذ أو غريب ولا يهمه أضرار هذا البرنامج. المهم كم عدد المشاهدين وكم فعلت من رواج وحديث من عامة الشعب. نضرب بعض الأمثلة على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر. برنامج يأتي بشيخ ليس له صلة بالدين على الإطلاق، بل له فتوى شاذة أو تتعارض أو تخالف العقيدة الإسلامية، أو أنه يدعي بأنه المهدي المنتظر. برنامج آخر يستضيف إحدى الفتيات التي تسب الذات الإلهية أو تسب الحبيب المصطفى. كيف تظهر مثل هذه الأشخاص على شاشات التلفاز؟ آخر يأتي برجل تزوج من أنثى الكلب ويستضيفه المقدم هو والكلب. برنامج آخر يأتي براقصة ليجعلها تقدم برنامج ديني. أما الإعلام المحترم الذي لا يخوض في أعراض الناس يبدأ بحملة شنيعة وشرسة أكثر شذوذا من الأشخاص، وهو أن يخوض في عرض مصر كلها، فيأتي بمكان قبيح داخل مصر أو عادة سيئة أو شيء مهين لمصر، وكأن مصر أم الدنيا لا يوجد فيها إلا القبيح أو الشواذ. ما هي الآثار النفسية المترتبة على تلك البرامج؟ 1. أولا الإضرار بسمعة مصر كلها أمام العالم. 2. الإضرار بالعاملين في الخارج وتدني صورة العامل المصري خارج وطنه، وأصبح ليس له قيمة ومهان أخلاقيا ونفسيا وماديا. رقم 4 تنمية وتطوير شهوة الكلام لدى العامة. أصبحنا في عصر السفسطة وتجارة الكلمة، الكل يفتي والكل يتحدث والكل يريد أن يظهر رأيه ويريد أن يعرف الآخرين بأنه المثقف ويريد، مع أن تجارة الكلمة قد تؤدي إلى تدمير الحضارة الإنسانية كلها. رقم 5 نفسية الطفل. عندما يسمع الطفل عن عملية الاعتداءات والاغتصاب والسب في الدين، يحاول الطفل تقليد ما يسمعه أو محاولة الاستفهام بسؤال لا نستطيع الإجابة عليه. 5 تهوين الخطأ على أصحاب المعاصي، فيقول بأنه أهون وأرحم ممن يسمع عنهم. انتبهوا يا صفوة المجتمع، يا رجال الإعلام، انتبهوا إلى ما تقولون، انتبهوا إلى الآية الكريمة الذي يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا وفي الآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله يا إعلام
مصر في مصر والمصريين. شكرا.